العربي اللي كانت يوم الجمعه. نعم. لا انا اللي كنت هناك وانا اللي كانوا معاي بحال. اي حياك الله، تفضل. حكي وايد وتكلموا بالموضوع، بس يا ريت تعطوني فرصه تفضل اني اشرح اللي صار معاي. تفضل. الله يديم فضلك يا اخوي. انا ريال رايح المباراه. اول شيء انا لا مشجع متعصب ولا غيره. رايح المباراه كايفنت، يعني مودي اليهال معي. بنتي عمرها 2 وولدي عمره 4 سنين، ويكند قلت اروح اونسهم. حلو الكلام؟ نعم. واحنا طالعين من المباراه، انا طالع مباراه اضحك يعني، ما يعني مو اللي تقول والله انا معصب متشجع عفوا مشجع متعصب ولا عادي طالع ولا وانا مار يعني. بتطلع تدري الزحمه اللي صايره بالمواقف النادي العربي، والناس متزاحمه والجمهور متزاحمين وهم طالعين، ولا مره كبيره. حلو اخوي؟ حلو. كانت توجه يعني انتقاداتها حق سيد مرزوق الغانم على اداء مجلس الامه، وان اداء مجلس الامه هذا. فقاموا ناس من الجمهور، اعتقد انهم من الجمهور ولا ما ادري من انه لابسين دجاج اللي بينوا بالتصاوير اللي انتشرت هذه. عرفت اخوي؟ نعم. انا وانا مار يعني طبعا مع الزحمه قلت لهم ايش قام يسوون؟ يهجمون على المراه، مره كبيره، حرمه كبيره بعبايه وحجاب، قام يتهجمون عليها بطريقه مو حلوه، يعني ما ودي اذكر الكلام هذا، بس انه يعني تهجم على. انا ما لي شغل بالمره، ما اعرفها ولا تعرف. الكلمه الوحيده اللي قلتها انا يا ابن الحلال، ها يا جماعه، ولا ادري انها قاعد تتكلم مع السيد مرزوق الغانم على فكره. انا يعني ابغى انها قاعد تحلطم وتمشي، قلت عيوزه وتحلطم وتمشي. لكن اللي صار يا اخوي شنو؟ انا بس قلت هذه الكلمه، قلت يا جماعه مره كبيره واحنا بلد ديمقراطي، خلوها تقول الكلام اللي بتقوله وتمشي. وعلى الفكره ترى هي مو واقفه وقاعده تتكلم، يعني وهي قاعده تمشي رايحه وتحرم حرمه. انت الحين استاذي خل المره انا خل اكلمك. خل المره، انت الحين ما اعتذرت؟ انت ما اعتذرت؟ قطع احمد، خلنا على المره، انا اكلمك. انت ما اعتذرت؟ انت اعتذرت واضح كل كلامك، يعني اكيد انت مسوي شيء، انت قايل اعتذرت. تسمع احمد؟ يا احمد. جماعه المره انا ايش قلت لهم؟ قلت لهم يا جماعه احمد ابو نواف قاعد يقول لك انت مو اعتذرت. انا الحين اقول لك انا ليش انا بداق عليكم؟ انا ببين لكم ان انا معتذر ايه ومجبور بالترهيب والتخويف صراحه. شلون؟ اي كان يعني انا معي عيالي وقاعد يفتون اليهال، ها، وبيركبوني دوريه انا وعيالي. بنتي عمرها 2 ولدي عمره 4 سنين، ها، اركب دوريه يجوز يا جماعه؟ اي بس انت غلط تقولون. انت تلفظت بالفاظ. عفوا احمد، انت تلفظت بالفاظ يعني. استاذ عزيز ما يخالف تعطيني فرصه بس. خلوا بس بشكل سريع احمد، تكفى لان ما عندنا. حط عيال على الغبخ بشكل سريع. نعم تفضل. حلو. انا شنو قلت لهم؟ انا من قلت هالكلام هذا، انا من قلت الجمله اللي قلت لك اياها استاذ عزيز، ايه اقول لك كانوا يصبون جام غضبهم كله علي. كنا انا مفجر قنبله بالمكان اللي جيت راسته على ايد ولدي. حلو. دعمي بالسياره، السائق اللي كان يسوق السياره اللي فيها الاستاذ السيد مرزوق الغانم، كان اشيل العيال انا بسرعه خمطهم عشان يتعورون، لان انحكمت بين سيارتين انا، وطبعا رجال الشرطه واقفين. زين. قام واحد اللي هو اعتقد الاخ، والله ما ودي اقول الاخ لانه غلط علي وغلط على امي وغلط على اللي هو خالد الغانم، طلع فوق السياره وسب امي وسب وقام يسب فيني يعني تهجم يعني، وانا بيدي اليهال يعني ما اشوف وين. يا اخي خليك ان انا غلطان ولا شيء، انا ما قلت الكلمه هذه اللي هم قالوها بالتصوير، وعلى سبب ليش ترى؟ لان الضابط لما يكلمني قال روح اعتذر
ومن غير لا تجادل ولا تفتح معاه الموضوع. انا اتذكر شنو الكلمه اللي قلت له اياها، مو ناسيها. انا قلت له حسبي الله عليك، انا معاي عيالي. انا هذا اللي قلته، ما قلت غير هالكلمه هذه، والله يشهد على كلامي. زين اذا انت مو غلطان المفروض ما تعتذر احمد. انت في ديمقراطي ما تعتذر. صار استاذ عزيز انا بس قول له ماني معتذر وبروح المخفر بروح خلوني امشي، حطوني بالسياره مع عيالي، ولدي قاعد يمشي قاعد يقول لي بابا ماسك ايدي، انا ولدي يحب الشرطه يموت على الشرطه. ها بس يوم شافهم بالوضع هذا وقوات خاصه وماسكين اسلحه ومحاوطين سيارتي وماخذين اجازتي، كني انا ارهابي يا اخوي. ماني مواطن كويتي، انا حاضر احتفاليه ان استانس وونس الارهاب. حلو؟ شنو الذنب اللي ارتكبته انا؟ انت بروحك تقول نفترض ان انا غلطان، انت مسوي شيء، انت غلطان وانت قلت انا اسف وانت اعتذرت. شنو الغلط اللي سويته؟ انت اعتذرت قلت ما ادري شنو بفيديو، قلت ما ادري شنو قلت، الحين ترد مره ثانيه بعد اسبوع تقول كلام ثاني. لا وبعدين انت تقول في بلد ديمقراطي ما فيها ترهيب ترى. تاكد استاذي، ترى انا اعرف ذي الاشخاص واعرف ذي الاشخاص وما اعرفك، ولكن على عيني وراسي، بس اعرف خالد الغانم ترى. ما اعرف الكلام، خلوني اختصر لكم، قاعد تقاطعوني. قلت كل شيء يا احمد، انت قلت كل شيء، شو اللي بقى بعد؟ انت قايل الفيديو، كلامك واضح بالفيديو. والله ما هو قاعد يقول لي ليش انت هيك؟ قلت انا ما اتذكر، لان العقيد طلب مني ان انا ما اذكر اي كلام، قال لي اعتذر وامشي. نبره السيد مرزوق غانم وانا اعتذر له قاعد يجلسني يا جماعه. وانا اقسم بالله العظيم قلت له حسبي الله ونعم الوكيل. ما حطيت عيالك على القبر؟ زين احمد، انا سمعت احمد ان انت حاط عيالك على غطا السياره وقايل ما في ريال، اذا في ريال خل احمد خل اقول لك الكلام اللي انقال عشان انت تنفيه وتاكد. وانا هذا عشان كذا قاعد اي انا هذا اللي سمعته، ان انت حاط العيال على غطا السياره وقايل اللي فيهم اذا فيكم ريال خليه يطلع لي، واذا وغير السب يعني، عرفت؟ اذكر الله. لا نعم بالله. لا قل لا اله الا لا الله. انا اول شيء بنت عيالي ماسكهم بيدي، يوم دعم ريلي قلت يمكن مو شايف اليهال معاي، كان اشيل بنتي وولدي. يعني انا شوف والله بشنو، انا جراندايزر جايب بنتي وولدي بطل العالم يعني بالعقل يا جماعه. قلت له ترى بنتي بيدي، كان يقول لي سايق سياره، ايش فيك انت تستعبر؟ وغير الشوطه اللي جت بيد ولدي، عيالي قاموا يبكون، ها؟ كان ياخذوني الشرطه بيركبوني الدوريه، ما رضيت، حطوني خذوا اجازتي، حطوني بسيارتي، حاولطوني رجال الامن بالاسلحه. حلو؟ اسلحه بعد. ويالي اقول لك شنو قال لي العقيد؟ قال لي يا بلوش انت قد هالناس الكبار تحط راسك براسهم. وين قاعد يا احمد؟ ما علي، انا بس لي تعليق احمد، بس ممكن الله يرحم والديك ويخلي لك عيالك ان شاء الله، بس ترد على السؤال. في تناقضات. اي ما اسمع والله. انا بقول لك، انت تقول في تناقضات، تقول اول شيء كان في زحمه عند السياره وبعدين بغى يدعمك بالسياره، يعني لو بيدعم دعم العالم كلهم ما دعمك، هذا انت واحد بروحك. يقول انا غلطان. خل بوضح لك احنا سكتنا فاتمنى تسمعني، هذا واحد. اثنين، قلت بغى يركبونك الدوريه، رفضت رحت لسيارتك، يعني قادر عليهم، قادر انك ما تنفذ اوامرهم. قادر لان اليهال شوف لو ما اليهال ما عليه. اسمعني احمد ما راح نوصل نتيجه والله. اسمعني، انت تقول اول شيء الشرطه كانوا بيركبونك الدوريه ما قدروا، فرحت وركبت سيارتك. لا مو ما قدروا، فيها نوع من الانسانيه، فينا يعني ما خلاص زين، هالانسانيه هذه ما استمرت لسيارتك وتروح تركب موترك تمشي، هذا اثنين. ثلاثه، احمد اسمعني هالكلمه الاخيره بس احمد ثلاثه، خلهم يودونك المغفر ولا اطلع بهالشكل مع احترامي. احمد ساعة كاملة وتنظر علينا. اسمعنا يرحم والديك، ترى احنا معاك مو ضدك، بس انت قاعد بنفسك تخسر قضيتك بنفسك. اركب معاهم ولا اطلع بهالشكل هذا. قاعد صار لكم يومين اتصالات وكأن احنا بجمهورية. ديرة بالحمد لله ديرة خير وامان، تشتكي على مرزوق الغانم وغير مرزوق الغانم مع احترامنا لهم. غلط عليك اشتك عليه، لكن اروح والله انا خايف واخاف يسوون. متى سمعنا خايف واخاف يذبحوني واخاف يسوون لي واخاف يسجنوني؟ ذبحت ودير كل يوم طالعين مشكله وكل يوم واحد متبلي، روح اشتك عليه، هو اول واحد بيقولك اشتك علي اذا معك حق. قاعد جمهوريه احنا ما اقدر اشتكي عليه، وانا خفت ورهبوني والضباط ولا ضابط يقدر فيهم يتكلم عليه. روح اشتك عليه. خلينا نسمع شو يقول. شنو ردك يا اخوي احمد؟ ما يصير، لا تحلف بعيالك، احلف بالله. الحلف بغير الله شرك. لا يقعد الواحد بعيالي الله خلي لك عيالك، خلي عيالك تاخذهم معاك وكل يوم داخل عيالك بمشكله.
انا اشوف بعض المرات الناس يطلعون الجماعه، انا يا مبارك اتعرض الكلام من بعض الجماهير انت ليش منفعل؟ انت ليش منفعل؟ عيالك عندك تروح توهقهم تبلشهم معاك. تفضل يا احمد. كل يوم كان احنا بجمهوريه مسوي انت لو احنا باي دوله ثانيه ها، هذا تخويف اليهال وترهيبهم بهالطريقه، ها ولد عمي يحاسب عليها لو من يكون. اشتكيت عليهم؟ انا يوم جيت اقول حق الشرطه بشتكي قالوا ان احنا ما الحين صار لك اسبوع، اشتكيت عليهم يا احمد؟ قلت لك رحت المقبره بشتكي قالوا لي الشرطه احنا ما لنا شغل. يبقى عندك محامين يتكفلون بالقضيه، انا اعرفهم 100 محامي اذا معاك حق. ما عندي فلوس حق محامي يا رجل ناس بيتطوعون اذا معاك حق، لكن مع احترامنا لك يا احمد. انت لحظه ليش شايف في شيء غلط علي انا سويته؟ مو شايف، انا شايف اعترافك. انا اللي مضايقني ان الثقافه عندنا تغيرت، وكان حنا بجمهوريه، والله فلان ما اقدر اشتكي عليه ولا يا اخي خلني اموت ولا اطلع بهالمنظر، ولا اطلع كل يوم اقول اهين ديرتي واذلها، والله انا ما اقدر، انا بجمهوريه، ما يصير هالكلام. محمد طول بالك. روح اشتك عليهم يا اخي، اي واحد اشتك عليه ايا كان، انا اشتك علي. انا تصرفت يا ولد عمي اسبوع كامل وبعدين على تصرفه اللي يصعد فوق السياره ويسبني ويسب امي انا قلت لك انت بروحك السياره اللي دعمتك بروحك في 20 واحد معك تقول الحين بروحك. اقطعها. طيب احمد تبي تضيف شيء اخير؟ والله اللي حاب اضيفه إيه؟ ان انا الاخ اللي عندكم ذاك اليوم اللي هو اعتقد الزامل او فهد الزامل او عمر الزامل انه قال ان انا حطيت عيالي على السياره وهذا، يعني انا زين شنو الهدف؟ اني انا بحط انا وياه يا جماعه مدرس، حتى طلبتي في المدرسه ها المفروض انا اغرس فيهم حب هالانسان هذا. انا شلون بغرس فيهم حب هالانسان هذا هم شافوه بهالطريقه هذه؟ طلبتي في المدرسه قاعد ينتقدون الموقف اللي صار، يقولوا الاستاذ شلون كذي يتهجمون عليه. اوكي. هذول طلبه صغار يا هال، انا مدرس معيات، يعني انا اغرس فيهم الحب الوطن والوطنيه ومجد الامه وان احنا نختار الافضل للمجلس وان احنا نعدل البلد، انا هذا الحكي شلون بقول لهم؟ اوكي. ما راح اقدر اقوله يا جماعه. مشكور يا اخوي. نعم مشكور اخوي احمد، وملاحظتك وكلامك اعتقد اعطيناك الحريه تقول اللي